بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي في الله، أقدم لكم في هذا اللقاء المبارك شيئا من مقدرات وأضرارها. يقول الله عز وجل في كتابه: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. إخوة الإسلام، إن رذيلة المخدرات والمسكرات آفات خبيثة لم تفش في عصر من العصور كما فشت في عصرنا الحاضر. شنها أعداء الإسلام على جميع بلاد المسلمين بهدف تخديرهم وإهدار طاقاتهم وشل جهودهم وعقولهم ومحاربة دينهم. وبلون كنا yeroo gabaabduu tana keessatti wanti waliidhaamnu yoo jiraate waa'ee warroota sammuu namaa jijjiiranii yookaan mukaddiraata kan jedhaman warra aqlii namaa jijjiiran, waan nyaatamu haa ta'u, waan dhugamus haa ta'u, waan ammoo akkanaanuu waan bifa biraatiin fayyadamanis haa ta'u, karama kamiinuu haa ta'u, wantoota sammuu namaa jijjiiraniif rakkoolee isaan namarraan gahan dubbanna jecha. ربين كأن القرآن كيستي أكجروا: يا أيها الذين آمنوا يا ورنا رقوم ستنيه إنما الخمر والميسر. إنما سيغا قرتي حسريتين في دي ربين أكجروا. إنما أداة حسر. نعم. خمرين كانتاتي جرا فرسون خمري جتون فرسو كل وانا قرتي أقلي نما ججيرو فرسو جرام وان فريها تو. إنما الخمر فرسون والميسر كمارين والأنصاب والنقرتي أبني نمني اتين تبت والأزلام وقسم هيتان نمني اتين أو دران زبان جاهل جمع لا ومن كفارا اتفيدمو رجسي لا دلقا شيطاناتي وانتسو النجيسة إرى فقاد فاجتنبوه إرى بقاد راجع مالف لعلكم تفلحون لكي تفلحون أكا نقهباتني في دنيا فاكرت الليل. نعم. إنما يريد الشيطان شيطان كنفروا أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. وانتوتا كنان جدو كيسانتي أداوما تلاتوما دينوما جدو كيسانتي فدو برباد شيطان وانتا كنان سببا وان كناتين جدو كيسانتي والأبد دينوما واللولا أدى جدو كيسانتي فدو وان بربادوف أكسم اللي عبادة ربي تره اللي اسن ديبسو ذكر ربي ترى صلاة الرئيس شاغلوا وان بربادوف إراد وما إراد أبدا أجل ربين كنا فهل أنتم منتهون إراد أوامتني جنان عمر بن الخطاب كجد انتهينا جل كناف نمن هند كنا أكس يتشوك أم نجت. إخوة الإسلام، مخدراني ونتني ببدون ونبدون تن آفات قد أمة إسلام الرت بيهند كيستو وانتتن آفات قدات هاتجرت يرو أكا أما كان فجأة كيست كي يرو برا كيست فجأتين بيتو الدنيا كان الرتي أكا يرو أما أكا زبان أما نكيس جرو كانت الدنيا كان الرتي فجأتين بيتو كنافو يرو أما كان بفادات داتين مكا غرغراتين مكا دادات تباسني وصفي الداداتين سي وصفني نمني اتفيدمتي جرا وانت كان دلق يمو مالي والنبي إسلاما الرفجاسي عدو إسلاماتي أعداء إسلاماتي دينوت إسلاماتي ور إسلام ما بلسو بربادو ور إسلام مرت نمن استقامة كان إن أرجنة بربادو كناف
wanti kana godhaniif maali aqlii namaa jijjiiru sammuu namaa jijjiiru akkasuma amantii namaa kanarratti tashwiisha nama godhanii irraa nama balleessu yoo dhibbaan dhibbattillee irraa baasuu barbaadan waan namni irraa shaagalamuun waan namni irraa dogongoreetiniin amantii kanaa akkuma hin taane godhuun barbaadanii jecha. Naam. إن المكدرات بأنواعها أشد من الخمور وانت سمونا ما جيرو قصب كمينوها تهو فرسو إرى بدا راجع فرسو إرى بدا لكن فرسون الخبائث جرانين مالف جنان نمني فرسو رجع مچاه جده وان فد دلق وان دلقون بيو حرام فد أيو دلقو دندا زنا دلقو دندا نما جيسو دلقو دندا كنافو إسين الخبائث نمني إسي رجع مچاه سمون إسا ديمته وان فد دلقو دندا كانوا ما ولينو وروني أما وانت أما يرو أما كان كيست بائنا جيران وان سمونا ما جيران بدومت إسيج على نيجران إسينو بدو دانغا هنكمنه لكن إسيج على نيجران مال كيست أكلنا ما جيرو كيست جسمي نما غرتي تفطورة أكنم دبي واتكافو هنتول لام شو قرو كيست دنيا بلسو كيست أكسم غيرانا ما كيسا بلسو كيست كامرتي حرام مادان بديل عن كامرتي شاركانيت لكن أمو تدميرا وان هن دبلسودان مروءة نمر بلسودان أكسم أمالي درارا قدا نمر رانغهودان فرسوج على نيجراني. نعم ربي نجار رانوها باسو حديث سيئيني كيست رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكجران قاف مئراج بهن أوتيت بإناءين في أحدهما لبن وفي الآخر خمر قاف مئراج بهن قدال منافدني تكوكيسا خمر تجرا تكوكيسا آنان تجرا فقيل لي خذ أيهما شئت كان لمن كيسا كفيت فرأتنا جدني جرا فأخذت اللبن آنان فرأت فشربت آنان فرأت آنان دقي فقيل لي هديت الفطرة أو أصبت الفطرة إسلام متك أجيلت جرتا إسلام ما وفيت جرتا ربنا قرتي قرا إسلام ما تسك أجيل شجرة أمني كان كله إنك أجيلتي أدواتي كفرسو فرأت فرسو رويدوتاتي أمني تيلي نجلتي أما مو إيغا آنام فرأت آنام فطرة لا أمني تنتينيك أجيلتي نانجر نجرا ويشمل تحريم الخمر جميع أنواع المسكرات وانا قرتي قوس فرسو إرى وانما مجيسو إرى أممو قوتون فرسو جرما مالف لقول النبي صلى الله عليه وسلم كل مسكر خمر وكل مسكر حرام وانت نما مجيسو قوتون إسا فرسونا واني فرسو تهي نما مجيسو هندي إسا أمو حرام رقون إسا نياتون إسا فرأتون إسا أكنا جران حديثا إمام مسلم أوديس كيست فقد روى أبو داود وابن ماجه والترمذي عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله الخمر وشاربها وساقيها ومبتاعها وبائعها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة إليه نما سديت أبارمي بكيكا حديثة كان كيستي نما سديت ربين أبارج الرسول ربي صلى الله عليه وسلم لعن الله الخمر فرسو ربي أبارجره وشاربها نما يصير يقول له وساقيها نما يصير وباسل له ومبتاعها نما يصير بتت برباد له وبائعها كيصير غرغرة له وعاصرها كيصير عنفل له ومعتصرها كعنفا برباد له وحاملها كيصير باتل له والمحمولة إليه كجر إسابات أمتل هند إسا ربين أبارج يعني سبب أجرته فرسو تكتيراف نما هدتو أبارمجتة حديثني حديث حسني وقال النبي صلى الله عليه وسلم من شرب الخمر في الدنيا ثم لم يتب منها حرمها في الآخرة نمني دنيا تنرت فرسو أجويتو شمتو تنرغي ودو إران توبتين ودو إران ديبئين غر آخرة ديمي ربي ساتي والغه قويا قياما فرسو جنتها سن حرم فما فرسو جنتها إن أرغتو وجنا وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل مسكر حرام كل وانما مجيسو حرام جنا إن على الله عز وجل عهد رب الرت أموت أحد تجرى على لمن يشرب المسكر نما فرسو رغوف رب أحد أفكبي جرى جنا أيسقيه من طينة الخبال طينة الخبال الرئيس أباسو
طينة الخبال جتون مالي جراني رسول ربي صحابان قافتني جنان قالوا يا رسول الله وما طينة الخبال قال أرق أهل النار أو عصارة أهل النار أكنا جران طينة الخبال مالي جراني قافتني رسول ربي جنان فورا ور جهنم الرا قدياء سورة ور جهنم الرا فورا إساني كإساني الرقياء يوكان أموش أنفا إساني إيلا إساني وان إساني الرقدياء أجا إساني كان أباسا نما أغرتي جروتنا رت فرسو أجويتو تنا لغي ودوران توبتين قام آكرا ديمي ربي والغيه ربي نقويا كياما أجا كان إسا أباسو راف وفق بيجرا جراني يقول الحسن البصري رحمه الله تعالى لو كان الأقل يشترى لتغالى الناس في ثمنه حسن البصري الكجر ربي رحمة ساقر تابعيون معروف تابع أغرتي بكما من كبار التابعين لو كان العقل يشترى ودو أقل كبت متاتي لتغالى الناس في ثمنه نمني أغرتي ثمن إساك ست سلا ودي تهاجتون قتي قدار أنبتو بربادة ودو أقل كغرغرمي كبتون دنده متاتي سلا نمني قتي قدار باسي بتتجر فالعجب الرواني نما دينكسيسو أموجر حسن البصرين من يشتري بماله ما يفسده وان سلا أدو بتمون ملي أقلي بتمون أدو ملي قتي قدا نمني ملقا قدا اتغنك بتتو كنا نمني وان إسي بلسون بتو وان أقلي كنا بلس وان أقلي كنا إسرت أموتو ججيرو بتتو وان نما أجائبو وجد كنا فبولي وان كينا أقلين وانا قرتي رت تيفمني ملي وان افجلا بلسني متي كاسة نمني دنيا إساتين دنيا إسا بلسي أقلي إسالي بلسي كسارا واحدو كيس سينا كناف ربين وان مسكرات تيقون دي را كل منكرات إرى ربين نهاتيسو دين إسا رت ربي نهار أبو توحيد إسا رت ربي نغرتي آكرا جرو كينا اللي إسا تاسسي دعا كينا اللي إسا تاسسي كافما كينا اللي توحيد رت ربي نهاتاسو وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته